السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحيحتكم مزيان؟ اليوم ان شاء الله جيتكم بواحد الفيديو جديد واللي هو غندير واحد البروتيين لشعري راسي في الدار وبغيت نجربه معاكم. خديت هذا البروتيين اللي داير ضجه دابا، نتوما عارفينو البنات، داير ضجه في الفيسبوك في الانستغرام، وغنشاركو معاكم. انا خديت جوج حيت واحد ما يعدنيش، ها هما، وبغيت نشارك معكم هذا الفيديو. خرج زوين غتشوفوه، خرج خايب غتشوفوه. خليكم معايا حتى تشوفوا الفيديو. بالنسبه لشعري البنات، ها هو اما تشوفوا انا شعري كثير شويه، داكشي علاش شريت جوج. انا غادي نبدا على بركه الله وغادي نشوف واش غادي يصدع ولا ما غاديش يصدع. غندير المشطه حتى يولي سرحي شعري، راه فازق شويه البنات. شوفوا ما سوا هذا غنسرح شعري، واخا نسرح حتى غسلته وغنبداو بركه الله. نبداو بسم الله. من بعد البنات ما طلعت الماس غنمشطو باش نتاكد بان تخلي الزغب يامن، حيت شعري شويه غليظ. هانتوما البنات، انا راه هاد النص يلاه درت فيه حل. هانتوما البنات حقشنا بعافي، غير هاد شويه هذا نزيد شويه من التحت تيبان ليا كله عمر. غنزيدو حيت شعري انا غليظ شويه الوسط، غندير العمويه للداخل. غندوز للجهه الاخرى هاهي. فرديت واحد ثاني ها هو. تشوفوا البنات بعد ما ساليتو، انا جمعتو بحال هاد الشكل هذا، ونخليه مده 2 دقائق بحال اللي تيقولوا. هانتوما البنات جوج بواطات شنو بقى فيهم، حيت شعري كثير، يعني باش نيت الشعر يشرب الى ان بصح مزيان. خليكم معايا حتى نشوفوا تتمه الفيديو. يا يخرج زوين، يا يخرج نسمع عليه الهضره. راجلي يا ما تيبغي ليا انا هادشي، تيقول لي خلي شعري طبيعي، وانا تنبغي ندير هادشي ديال اي وصفه سمعتها تنبغي نديرها. دابا اما تتشوفوا البنات، ها هو من بعد ما غسلته ولا عرفتي تنحس به مليس. هانتوما تتشوفوا واليدين ديالي البنات رطبين. انا عندي هاد المشطه يعني ممكن نصلحوا بها، ولكن لا البنات انا قلت غنخليه حتى ينشف على طبيعته باش نشوف واش غادي يبقى مشوه واش غيبقى مدرج، حيت بطبيعه الحال الا صايبتو بهاد المشطه هادي غادي يبان مصايب. يعني هاد الكريم هذا خاصو حتى ينشف،
منين ينشف عاد تعرفي النتيجه، واش الزغبه بقى طرطبه اولا مشوقه اولا حرشه. اما الا صايبتو ما غادي يبان حتى حاجه، غيبان مصايب لان المشطه سخونه. داكشي باش انا غنخليه، غنهبط دابا للمحل ديالي نخليه من هنا الليل وغنرد عليهم على بين ما نشف وغنشوفوا ايه غادي يخرج. دابا اما تتشوفوا البنات انت ديال النتيجه ديالي مع هذا الماس الفعال الغزال زوين بزاف. واخا انا قريت عليه بزاف، شي تيقول زوين شي تيقول ما زوينش، ولكن البنات انا دابا جربته والله شاهد على هاد الهضره اللي تنقول. حسيت بالزغبه تبدلت بزاف. انا دابا ما نشفت ولا بسخون لا حتى حاجه، هبطت المحل ديالي درت غير درتي، ولكن دابا من طلعت لقيته ناشف. شوفوا البنات شوفوا النتيجه ديالو رائعه رائعه وغزاله. شوفوا القدام اللي نشف دغيا شو يتيبان، وحتى اللور ديالو. والله البنات هذا الماس زوين بزاف. والله يرحم الوالدين الماليه اللي تتبع لنا الحاجه دوريجين، حيت في اليوتيوب يعني ماشي نفس لومبالاج، لومبالاج اكبر من هذا لومبالاج صغير هو اللي دوريجين البنات. راه والله العظيم النتيجه ديالو رائعه رائعه بزاف. انا دابا جربته وشاركت معاهم، ها نتوما البنات زوين والله العظيم عطى نتيجه زوينه بزاف. يعني بان تغيير في شعري، وانا شعري البنات غليظ، شعري غليظ من الوسط بزاف. يعني راه نزل، راه بالنسبه لملي انا قايسو دابا شعري نزل على الاول. تنتمنى هذا الفيديو يعجبكم ولقاكم في احسن الاحوال. وسمحوا لي الا راني في شويه الاعصاب داكشي باش يدي يترعدوا، سمحوا لي المشاهدين وقبلوا عليا بحال هكا. تنتمنى الوصفات ديالي يعجبوكم. والبنت اللي تبات لي على الروتين اليومي ان شاء الله من هنا لقدام غنعطي المزيد. وهذا هو الوليد صهيب اللي سولتيني عليه، سولني عليه شي حد، هو هذا. الله يجازيهم بخير وشكرا على الدعم ديالهم، ومرحبا بهم في قناه ام سلسبيل وصهيب وبالصحه والراحه. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحيحتكم مزيان؟ اليوم ان شاء الله جيتكم بواحد الفيديو جديد، واللي هو غندير واحد البروتين لشعري راسي في الدار وبغيت نجربه معاكم. خديت هذا البروتين اللي داير ضجه دابا، نتوما عارفين البنات داير ضجه في الفيسبوك في الانستغرام، وغنشاركو معاكم. انا خديت جوج حيت واحد ما يعدنيش، ها هما، وبغيت نشارك معاكم هذا الفيديو. خرج زوين غتشوفوه، خرج خايب غتشوفوه. خليكم معايا حتى تشوفوا الفيديو. بالنسبه لشعري البنات ها هو اما تشوفوا انا شعري كثير شويه، داكشي علاش شريت جوج. انا غادي نبدا على بركه الله وغادي نشوف واش غادي يصدع ولا ما غاديش يصدع. ندير المشطه حتى يولي سرحي شعري، راه فازق شويه البنات. شوفوا ما هذا غنسرح شعري واخا نسرح حتى غسلته وغندير بركه الله ونبدا بسم الله. من بعد البنات ما طلعت الماس غنمشطو باش نتاكد بان تخلي الزغب يامن، حيت شعري شويه غليظ. هانتوما البنات انا راه هاد النص يلاه درت فيه حل. هانتوما البنات شنو بقى فيه، غير هاد شويه هذا نزيد شويه من التحت
تيبان ليا كله عمر. غنزيدو حيت شعري انا غليظ شويه الوسط، غندير العمومي للداخل، غندوز للجهه الاخرى عاوتاني. فرديت الخط الثاني ها هو. تشوفوا البنات بعد ما ساليتو انا جمعتو بحال هاد الشكل هذا، ونخليه مده 2 دقائق بحال اللي تيقولوا. هانتوما البنات جوج بواطات نوضعها فيهم حيت شعري كتير، يعني باش نيت الشعر يشرب الا انا بصح مزيان. خليكم معايا حتى نشوفوا تتمه الفيديو. يا يخرج زوين، يخرج نسمع عليه الهضره. راجلي يا ما تيبغي ليا انا هادشي، تيقول لي خلي شعري طبيعي، وانا تنبغي ندير هادشي ديال اي وصفه سمعتها تنبغي نديرها. دابا اما تتشوفوا البنات ها هو من بعد ما غسلته ولا عرفتي تنحس به مليس. ها نتوما تتشوفوا واليدين ديالي البنات رطبين. انا عندي هاد المشطه يعني ممكن نسرحوا بها، ولكن لا البنات انا قلت غنخليه حتى ينشف على طبيعته باش نشوف واش غادي يبقى مشوه واش غيبقى مدرج. حيت بطبيعه الحال الا صايبتو بهاد المشطه هادي غادي يبان مصايب، يعني هاد الكريم هذا خاصو حتى ينشف. منين ينشف عاد تعرفي النتيجه، واش الزغبه بقى طرطبه اولا مشوقه اولا حرشه. اما الا صايبتو ما غادي يبان حتى حاجه، غيبان مصايب لان المشطه سخونه. داكشي باش انا غنخليه، غنهبط دابا للمحل ديالي نخليه من هنا الليل، غنرد عليهم على بين ما نشف وغنشوفوا ايه غادي يخرج. دابا اما تتشوفوا البنات انت ديال النتيجه ديالي مع هذا الماسك الفعال الغزال زوين بزاف. واخا انا قريت عليه بزاف، شي تيقول زوين شي تيقول ما زوينش، ولكن البنات انا دابا جربته والله شاهد على هاد الهضره اللي تنقول. حسيت بالزغبه تبدلت بزاف. انا دابا ما نشفت ولا بسخون لا حتى حاجه، هبطت المحل ديالي درت غير درتي، ولكن دابا من طلعت لقيته ناشف. شوفوا البنات شوفوا النتيجه ديالو رائعه رائعه وغزاله. شوفوا القدام اللي نشف دغيا شو يتيبان، وحتى اللور ديالو. والله البنات هاد الماسك زوين بزاف. والله يرحم الوالدين الماليه اللي تتبع لنا الحاجه دوريجين، حيت في اليوتيوب يعني ماشي نفس لومبالاج، لومبالاج اكبر من هذا لومبالاج صغير هو اللي دوريجين البنات. راه والله العظيم النتيجه ديالو رائعه رائعه بزاف. انا دابا جربته وشاركت معاهم. ها نتوما البنات زوين زوين والله العظيم، عطى نتيجه زوينه بزاف. يعني بان تغيير في شعري، وانا شعري البنات غليظ، شعري غليظ من الوسط بزاف. يعني راه نزل، راه بالنسبه لملي انا قايسو دابا شعري نزل على الاول. تنتمنى هذا الفيديو يعجبكم ولقاكم في احسن الاحوال. وسمحوا لي الا راني في شويه الاعصاب داكشي باش يدي يترعدوا. سمحوا لي المشاهدين وقبلوا عليا بحال هكا. تنتمنى هاد الوصفات ديالي يعجبوكم. والبنت اللي تبات لي على الروتين اليومي ان شاء الله من هنا لقدام غنعطي المزيد. وهذا هو الوليد صهيب اللي سولتيني عليه، سولني عليه شي حد، هو هذا. الله يجازيهم بخير وشكرا على الدعم ديالهم، ومرحبا بهم في قناه سلسبيل صهيب وبالصحه والراحه.